الله. يحشر العاشقون تحت لوائي وجميع الملاح تحت لواك صلى الله عليه صلى الله وسلم. عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفنان أحمد ماهر هو الفنان المحب العاشق لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل البيت الصلاة والسلام. وفي حد بيسأل بيقول لنا ايه سر المحبة دي وبدأت ازاي؟ صلى على النبي عليه الصلاة والسلام. عليه افضل الصلاة والسلام. احنا اسفين يعني على إن حضرتك لا يا تتأثر. حبيبي، هو الحب له أحوال. أمي رحمة الله عليها عليه رحمة الله. هي اللي وراء هذا الحب وهذا العشق، لأني قبل أن أعي وهي تحكي لي عن حضرة النبي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم وعن آل البيت رضي الله عنهم وارضاهم وعن قصص القرآن الكريم وعن أحاديث حضرة النبي عليه الصلاة والسلام، فمن هنا كان العشق. فالمسألة خارجة عن الإرادة، مسألة هوى. وهناك سلطان العاشقين نعم. حيث قال: كل من في حماك يهواك، يهواك. لكن أنا وحدي بكل من في حماك. الله. يحشر العاشقون تحت لوائي وجميع الملاح تحت لواك صلى الله صلى عليه الله وسلم. عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.